والنهارده هنتعلم ازاي نعمل ميداليه بالصلصال الفوم ده الحلو اللي بينشف بسرعه، اللي اعرف اعمل بيه اي شكل انا عايزاه. تمام. ونستخدمه بعدها على طول. احنا النهارده عملنا ايه؟ عملنا دواير على الشكل الحلو ده، دايره عشان خاطر اقدر احطه في الميداليه واقدر امسكه، وخرمناه من ورا من فوق كده من اهو عشان يخش حلقه الميداليه. عملنا دي واحده نسرين وواحده لنورين وواحده للاستاذ ياسين. تمام. بصوا هنا عملنا ايه؟ عملنا هنا شكل ورد. دايما بحب وانصح ان انا لما اجي اعمل الشكل اعمله بره الاول وبعدين الزقه عليها، لاني ممكن وانا شغاله اللي يحصل الحاجة تبوظ. ايوه تلزق فيها فما تطلعش تاني. طيب دلوقتي احنا عايزين نحط هنا حرف وحرف وحرف. عملنا ايه؟ عملنا دول طولناهم كده بشكل لذيذ، وبعدين هنعمل الحرف بره، وبعدين ايه اللي هيحصل؟ هلزق. فانا حرف لان بيترسم كده صح، فانا هعمل كده صح يا نورين؟ طيب انا الطول عندي قد ايه؟ الطول كده. طيب يبقى انا هنزل دي كده واروح طالعه دي كده عشان اعمل حرف الام. صح ولا مش صح؟ طيب وبعدين اهم حاجه الحرف بتاعنا يبقى مظبوط، واروح مقرباها كده ومطلعه دي كده واروح قاطعه. ايوه برافو عليكي، سهله. طيب انا عملتها وبعدين هروح لازقاها بقى هنا. طبعا وانا بلزق اخلي بالي، لان انا قلت لكم ايه؟ اللي بيلزق ما بيطلعش. على قد ما هو حلو وسهل وبينشف بسرعه، على قد ما هو لازم ايه؟ اخد بالي وانا شغال. طيب عملناها اهو هنا كده. بصوا بقى شكلها عامل ازاي؟ شكلها حلو صح؟ واللونين كمان شكلهم انت اختيارك حلو قوي كده. هنعرف نعمل واحده تانيه شبه دي؟ يلا اعملي حرف تاني. خدي كده يلا اعملي حرف تاني.
تحطي ورده شكلها ايه؟ اختاري اللون اللي انت عايزه تحطيها عليه. الاسود صغر كمان، قطع لي حتت صغيره اسود كتير. طيب عايزين نعمل كوره تاني لياسين، هنعمل كده وبعدين هنعمل كوره هنا الناحيه التانيه هنا كده كده وريني. حلو. يلا بصي يا ياسين، انا هاخد حته قد ايه صغيره خالص وهفردها كده. بص وهروح حطاها هنا كده. لا ما كنتش قصدي كده. عايز تعمل كوره ايه؟ مرة كور كتير؟ كده. مش هتبان الاسود، ما اسود على اسود مش هيبان. اختار لون تاني. تحط لون ايه؟ بنفسجي مثلا؟ اخضر؟ بني؟ برتقالي؟ طلع البرتقالي براحتك. يلا انا هلزق دي هنا قبل ما تنشف. هعمل كده اطار كده تحت حواليها، واطار هنا حواليها كده، وفي الاخر هعمل فيهم. خلي بالكم وانتوا شغالين عشان ممكن الفتحه بتاعت الميداليه تتقفل. خلاص ماشي شاطر. يلا